السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ٹاپک ہمارا بڑا اہم ترین ٹاپک ہے، وہ ہے جادو کے ذریعے سے مرگی میں مبتلا کر دینا۔ تو میرے بھائی یا بہن جس کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو جائے، وہ کثرت کے ساتھ اللہ پر توکل رکھے اور اللہ کا ذکر کرے، زیادہ سے زیادہ اللہ کے قریب ہو۔ جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، ادعونی استجب لکم، مجھے بلاؤ میں جواب دوں گا۔ اللہ کو ہم زیادہ سے زیادہ اللہ سے کلام کریں گے دعا کے ذریعے، جیسا کہ ایوب علیہ السلام کے بارے میں جب ان کو تکلیف نے چھو لیا تو انہوں نے اللہ کو پکارا، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ۔ اور جب ایوب نے پکارا اپنے رب کو، اے میرے رب مجھے تکلیف نے چھو لیا، وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، تو بڑا رحم کرنے والا ہے، مجھ پر رحم فرما۔ تو میرے بھائی یا میری بہن جس کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے یا بچوں کے ساتھ مسئلہ ہے، تو یہ بات جان لیں کہ بچوں کے ساتھ جب بھی یہ معاملہ ہوتا ہے تو زیادہ تر یہ معاملہ بچوں کے ساتھ ماں کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ ماں متاثر ہوتی ہے۔ تجربات میں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جب بھی بچوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے 11 سال تک، تو وہ ماں کے معاملات کی وجہ سے ہوتا ہے، چاہے وہ بیماری حسد کی وجہ سے ہو، چاہے شیطانی معاملات کر دیے گئے ہوں، یا سے بھی معاملہ ماں کے ساتھ ہونا ممکن ہوتا ہے۔ تو ہم نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ اس رقیے کو توجہ کے ساتھ ہم نے سننا ہے انشاءاللہ، اور اللہ سے دعائیں بھی کرنی ہیں۔ ساتھ ساتھ کرنا یہ ہے کہ ایک پانی لے لیں اور روغن بادام لے لیں اوریجنل، اس میں آپ نے کرنا یہ ہے 21 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے پانی اور بادام کے تیل میں، 21 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، 7 دفعہ سورہ بقرہ کی آخری کی آیات پڑھنی ہے، 7 دفعہ سورہ مومنون کی آخر کی 3 آیات پڑھنی ہیں، اور 7 دفعہ سورہ قاریہ پڑھنی ہے، اور 7 دفعہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھنی ہے۔ ہر 2 دن چھوڑ کر تیسرے دن آپ یہ دم کریں گے پانی پر اور روغن بادام پر۔ پانی پیتے جائیں اور پانی میں پانی ملاتے جائیں۔ اگر بچے کے ساتھ مسئلہ ہے تو ماں یہ دم سنے گی اور پانی پیے گی اور بچے کو بھی پلائے گی۔ اور روغن بادام سے کرنا یہ ہے کہ سینے کی اور سر کی اچھی طرح مالش کریں گے، اور گردن کے دونوں سائڈ کے حصوں کی پٹھوں کی مالش کریں گے صبح شام۔ اور جب بھی دم سنیں گے تو ہم سر میں اور کمر پر اس کا روغن بادام کی مالش کر کے پھر دم سنیں گے انشاءاللہ، یا بچے کو سنائیں گے تو بھی اس کے مالش کر کے ماں اپنے ساتھ بٹھا کے سنائے گی انشاءاللہ۔ اللہ کی توفیق سے 40 سے 70 دنوں کے اندر اندر یہ مرض آپ کا بالکل ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بلا تاخیر ہم رقیے کو شروع کرتے ہیں انشاءاللہ۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، اور جو بھی اس مضی مرض میں مبتلا ہیں یا اللہ ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك मैं अल्लाह के नाम के साथ तुझ पर दम करता हूँ. मिन कुल्ली शैइन युज़ीक मिन कुल्ली शैइन युज़ीक हर इस चीज़ से जो तुझको तकलीफ दे. औ ऐनिल हासिदिन मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिल हासिदिन अल्लाहु यशफीक हर नफ्स के शर से या हासिद करने वाली नजर बद से अल्लाह तुझको शिफा दे. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक अल्लाह के नाम के साथ मैं तुझ पर दम करता हूँ. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युज़ीक व मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिल हासिदिन अल्लाहु यशफीक. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युज़ीक व मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिल हासिदिन अल्लाहु यशफीक. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युज़ीक व मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिल हासिदिन अल्लाहु यशफीक. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक मिन कुल्ली शैइन युज़ीक व मिन शर्रि कुल्ली नफ्सिन औ ऐनिल हासिदिन अल्लाहु यशफीक. बिस्मिल्लाहि अर्क़ीक बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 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 ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. अऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीमिल्लज़ी लैसा शैउन अअज़म मिन्हु व बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्मातिल्लती ला युजाविज़ुहुन्ना बर्रुन वला फाजिर व बिअस्माइहि
الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وضرأ من شر ما خلق وبرأ وضرأ أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وضرأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يضرون أعيذك بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يضرون أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يضرون أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يضرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا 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 وأنكم إلينا لا ترجعون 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 أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون
يرجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذوقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا وبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه أغرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنباك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه جبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يجزي الله النبي
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. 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 فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهل ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم من يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون
يوم لا يخرجون من الأجداث سراء كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ظلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يترك بخير يا رحمن. بسم الله أمسينا وأصبحنا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا تلام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الأباليسة ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يصنع بالليل ويكمل بالنهار ومن شر ما يصنع بالنهار ويكمل بالليل ومن شر ما خلق وذرع وبرع ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعيذك من شر ما استعاذ من محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم اغفر لي ذنبي. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكما ويعافيكما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. آمين يا رب العالمين.